السلام عليكم. ازيكم يا جماعة؟ اخباركم ايه؟ احنا ان شاء الله الفترة اللي جاية هنعمل فيديوهات صغيرة قوي نجاوب على اشهر اسئلة حضراتكم بتسألوها. انا الدكتور احمد العطار، استشاري جراحة العظام والعمود الفقري. السؤال بتاعنا النهاردة هو الخشونة، يعني هو احنا الموضوع بتاعنا على الركبة تحديدا النهاردة، بس هو الخشونة في الركبة، في الحوض اشهر حاجة، ويجي بعدهم الكتف. ليها علاج ولا ملهاش علاج؟ احنا بنتكلم على الخشونة اللي هو السن الكبير. احنا مش بنتكلم على الخشونة بتاعت الصغير، لان الخشونة الصغار الوضع فيها مختلف. اما الخشونة بتاعت الكبار اللي هو مثلا يعني من بعد 45 50 60 وهكذا، دي اللي احنا بنتكلم عليها. طيب بصوا يا جماعة، في شوية معلومات حضراتكم محتاجين تعرفوها. اول حاجة، الخشونة دي مرض مزمن، يعني زيه زي الضغط. طب هو احنا بنعالج الضغط ولا بنعمل عليه كنترول؟ نفس الإجابة. يعني احنا يعني بنخلي فيه علاج في ايد حضرتك، بحيث ان احنا نعمل كنترول على الضغط بتاع الركبة. طيب، او تاني معلومة، الاعراض بتاعة الركبة اللي هي الخشونة بتبقى شوية تزيد وبعد كده تقل. حتى لو حضرتك يعني بص الكيرف، بص حضراتكم، يعني دلوقتي الاعراض ابتدت الضربة اللي انا متعود عليها جت مثلا النهارده، يبتدي يزيد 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 لغاية لما يجيب بلاتو، يجيب البيك بتاع الكيرف بتاعنا، ألم شديد قوي، مش عارف اتحرك، وشوية واريحها مش عارف ايه واحركها ايه، تبتدي تقل، تنزل تنزل تدريجي تدريجي لغاية لما تبقى تقريبا للطبيعي، وتقعد فترة وتروح جاية طالعة تاني، الضرب يبتدي تاني، تعجزني، تنزل، وهكذا. طيب ده الطبيعي، الكيرف ده بتاع الخشونة. طيب امال انا دوري ايه؟ اولا بعد ما حضرتك بعرفك الكيرف ده، فحضرتك بعد شوية بتراقب نفسك وبتعرف بداية الضرب ايه. لما بتجيلي انا بكتب لحضرتك علاج بحيث ان الكيرف ده ينزله بسرعة. فبدل ما كان يعني هياخد مع حضرتك فترة طويلة بالشهور، لا، نخليها مثلا في خلال اسبوعين نزلناه. طيب يجي اول لما يضرب تاني وندي علاج تحفظي استمراري، يعني مزمن، ويبقى معاك الروشتة الاولانية اللي هي الحاد. فلما يجي يحصل المشكلة تاني، حضرتك ما بتستناش بقى لغاية لما توصل للبيك، خلاص بقيت انت فهمت الكيرف بتاعك ايه، فبتاخد العلاج بتاعك بحيث انه بدل ما مثلا كان بياخد اسبوعين عشان ينزله، ياخد 3-4 ايام وينزل، ويقعد فترة بلاتو اطول، يجي يضرب تاني، تاخد العلاج، وهكذا. فهمتوا يا جماعة الفكرة ايه في موضوع الخشونة؟ عشان حضرتك ما تتعبش نفسك في المروح وفي المجي بعد ما بتتظبط الجرعة. امال بتزور تاني امتى؟ في حاجتين هنبقى نجاوب عليهم بعدين، او يعني عشان بس تبقى في الصورة ان الموضوع خلاص ما بقاش بيستجيب لاي نوع من انواع العلاجات، وساعتها هنخش للمرحلة اللي بعديها. فاحنا في المرحلة الاولى حضرتك لازم تبقى عارف، عشان ما تبقاش مأزم نفسك، هو انا دني في ألم على طول. يعني مش عايز اقول لك ان طبيبك في ألم، يعني ده الطبيعي. يعني انا بطمنك وفي نفس الوقت مش بقول لك تسيب. ليه؟ احنا يا جماعة المعلومة اللي بعد كده ان كل ضربة في البيك اللي احنا شفناها دوت بتضعف الغضروف اكتر واكتر. احنا الغضروف اللي بنتكلم عليه الغضروف اللي هو القرقوشة اللي هي بتبقى حوالين العظم، اللي زي بتاعة الفرخة في البلدي كده. طيب يبقى احنا دورنا ايه في العلاج؟ ودي الاجابة، ان احنا نقلل الزيادة اللي هي الكيرف يبقى طالع لفوق فيعمل ألم شديد ومش عارف اتحرك، ونسرع التحسن ينزل بسرعة، ونزود فترة البلاتو اللي هي الراحة. لازم حضرتك تبقى فاهم الكلام ده عشان ما يبقاش فيه انك تبقى فاكر ان في سحر من عند واحد بدون واحد. هو ده العلم وهو ده اللي احنا بنشتغل عليه. طيب والكلام دوت في الاخر عشان ايه؟ عشان حضرتك تبقى عارف
الحاله تبقى مستقره ازاي. طب والكلام دوت بيستجيب لي قد ايه؟ يعني مش عايز اقول لك ان اكتر من 80% بعد ما بيهدى نفسيا ويبقى فاهم الكلام دوت، يبقى فاهم ان العلاج بتاعنا الاصل فيه تحفظي، وان اكتر من 85% من الحالات بتستجيب، ان بيبقى في عندك روشتتين، في روشتة اللي هي الحاد بتكررها كل ما يحصل الموضوع، وفي روشتة فترة بتمشي عليها نقدر نقول عشان نقلل من حجم الهدف، عشان نقلل فرص ان يحصل ان احنا نبقى محتاجين مفصل صناعي. يعني اعتقد ان انا كده جاوبت لكم على السؤال بمنتهى البساطة. صحة حضراتكم تهمنا. السلام عليكم.